في البداية، ما هي البنية التحتية للبيانات المكانية في ليبيا؟ هي إطار عمل، هي في صورة بوابة أو صورة منصة فيها بيانات جغرافية، بيانات وصفية، فيها مستخدمين، وفيها أدوات تفاعلية لإدارة استخدام هذه البوابة. كل هذا محكوم تحت إطار قانوني وتشريعات وسياسات تحكم هذا التبادل للبيانات، كذلك ضمن مواصفات ومعايير قياسية. لماذا البنية التحتية للبيانات المكانية؟ معروف أن كل جهة ولا كل مؤسسة يعني لديها بيانات في صورة دراسات أو خرائط، وإلا في صورة مستندات، أو في صورة قواعد بيانات. البيانات هذه إذا كان لم تستثمر يعني أو لم تشارك، فهي يعني تفقد الكثير من أهميتها. فيمكن أن البيانات تكون قد تم استثمارها داخل المؤسسة بشكل ولا بآخر، لكن لو في مؤسسة أخرى لديها بيانات ولديها مستندات ولديها قواعد بيانات ما لم تشارك هذه البيانات ما بين المؤسسات، فإن قيمة كبيرة مفقودة يعني. وكذلك في جهد كبير يبذل ومصاريف أو قيم مالية قد تدفع في بيانات هي موجودة أصلا لدى مؤسسة أخرى، وهذا السبب الأساسي من وجود منصة أو بوابة البنية التحتية للبيانات المكانية في ليبيا. أيضا اتخاذ أي قرار مبني بالدرجة الأولى على البيانات المتوفرة وعلى دقة البيانات، فدقة القرار هي من دقة البيانات. المسار المهم الآخر اللي هو مسار تهيئة وإدخال البيانات، وهذا من أصعب التحديات اللي في المشروع، لأن له علاقة مباشرة بالجهات المشاركة، ونعرف أن كل جهة عندها يعني تجربتها وعندها مدرستها وعندها ثقافتها الخاصة، فنحاول بقدر الإمكان أن نجمع كل الجهات المعنية أو المشاركة في البوابة بنفس المفاهيم، نفس الأطر، وتمكينها من الدخول على البوابة، وأن تضع بياناتها بكل أمن يعني في البوابة. لهذا عملنا ورشة يوم 17 أغسطس معنية بالدرجة الأولى بالالتقاء بكل الجهات المشاركة، ويعني دراسة الاستبيانات اللي وزعت عليهم بحيث أن يتم ملئها وتجميع ردودها على الاستبيانات هذه، وبالدرجة الأولى الالتقاء بهم وتعريفهم بالمشروع عن كتب يعني، والمناقشة معهم. وكل مسار فيه مختص من الجهة ومختص عندنا من المشروع، ويتم مناقشة يعني كل ما يتعلق بالمشروع، وتذويب حتى الحاجز اللي يمنع تبادل البيانات أو حتى حاجز المصداقية ما بين الجهات مع بعضها يعني.